jamais خدم، دار طاكسي ولا اللي يطلع معاه يقول له paie d'avance. والو. انا قلت النهار واحد قالوا له دير اللوز ونوض، قال لهم في حلوى الدراجي. قال لك واحد كان دائما يدابز مع مرته، هيا مشاكل دائما المشاكل معاها. هيا هي قالت لها زعفت، قالت لها كنت تزوجت مع الشيطان وما تزوجتش معاك. واش قال لها؟ هو قال لها الشيطان تزوج بخوه. حاشاكم. قال لك واحد الخطرة حمار كان خاطب حمارة، وقال الحمار الحمارة قال لها وين تنتزوجوا واحد الحمارة؟ قالت لها اللي تسقم في امك واحد الحمار نتزوجوا. كان واحد النهار واحد الراجل، واحد هكذا جان راح للخارج، كان راح للخارج ودار معرفة مع واحد وبدا يحوس به، يحوس يوري له في les زينات، يوري له في الاخر كلش. ومن بعد واحد ما عاد عرضو جا للجزائر. كي جا للجزائر قال وين نديه انايا، وين نديه كل حاجة خير ما هو خير. قال انا نديه للحمام. كي دا للحمام ولا العباد يخرجوا، قال لا، قال له انا نديك ولا نخدموا العباد. وبعد كي قالوا نديك وين نخدموا العباد، راهم يخرجوا راهم يخرجوا راهم يخرجوا، هذا خرج واحد كحل. كي خرج واحد كحل قالوا هذا علاش كحل؟ قالوا كل شيء انحرق هذا.